غسيل الركابي حد كبير ولا بالبرد كتبقى تدهن بها، غير هذه كافيه. ملي كتستعملها كتحس بواحد السخونيه في le corps ديالك، يعني فما بالك الا استعملتيها مع زيت ثاني، بحال مثلا زيت ديال الحبة السوداء، بحال مثلا زبدة الشيا، بحال مثلا المهم مسيل ثاني اللي كيعاونك على ان داك الالم ما كيبقاش في المفاصل ولا تظهر. غير قلت لك غير هذه كافيه. السلام عليكم، معكم نعيمه مشور، رئيسه التعاونيه، الاسم ديالها ريم صحراويه. المقر ديالنا كاين في مدينة كلميم. التعاونية ديالنا التخصص ديالها صناعة مواد التجميل الطبيعية وصناعة مواد زيادة الوزن الطبيعيه. كنتجو او كنصوبوا اي حاجة عندها علاقة بال cosmétique والمسالة اللي كتكون طبيعيه، يعني بشكل طبيعي. يعني السبب اللي خلاني نفتح الفرع ديال التعاونية ديالي هنا بمدينة اكادير، بالضبط بإنزكان صحراء مول، بطبيعة الحال هو الحمد لله عندنا clients. كنعتبر او كتعتبر عندنا مدينة اكادير هي الرتبة الثانية من ناحية الكليانات عندنا وال clients. هذاك الشيء علاش حاولت ما امكن انني نفتح الفرع ديالي هنايا مدينة إنزكان باش يكونوا المنتوجات ديالي الحمد لله اللي لاقين اقبال، الحمد لله، اللهم لك الحمد. هذاك الشيء علاش يعني قلت انني خصني نفتح الفرع، والحمد لله يعني رغم اننا يلاه 4 ايام ولا 5 ايام باش فتحنا، كاين واحد الاقبال اللي هو كبير الحمد لله من طرف المتتبعات ديالي اللي كيجيو حتى لعندي باش يتقدم الحمد لله. يعني الحاجة اللي كتميز المنتوجات ديال تعاونية ريم صحراويه، الحمد لله كنخدموا على جوده، هي عندي الرتبة الاولى. يعني الحمد لله واخا كاينين عندنا المنتوجات شوية ما غاديش نقول طالعين في الثمن ولكن متوسطين. علاش؟ لحقاش كاينه الجوده، سواء في المنتوجات ديال كيف قلت لكم زيادة الوزن الطبيعيه، وكنسطر على هذه الكلمه، ولا بالخصوص ديال المنتوجات ديال ال cosmétique اللي كتعلق هذا بالجمال المراه، يعني سواء الجسم، سواء الشعر، سواء البشرة الوجه، سواء اي هذا. انا عندي منتوجات طبيعية 100% وكنسطر على هذه المسالة هذه. يعني كنخدم او كنحاول نخدم دائما باي حاجة اللي هي طبيعيه، اللي ما تقدر ما تاديش سواء كيف قلت لكم البشرة ولا الشعر ولا الجسم ولا اي حاجة المراة بطبيعة الحال.